السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ هانيين شويه؟ دابا البنات، ان شاء الله باذن الله غادي نبدا معكم الكسكسو. واخا راني درتو معكم، ماشي راني درتو معكم، ولكن هذا غنديرو بالدفايه. بغيت نشاركو معكم. ما هذاك اللي درت معكم راه درتو غير بالخضره، دابا هذا غنديرو بالدفايه ان شاء الله باذن الله. دابا عندي هنايا اللحم، غادي نديرو باللحم، الدفايه باللحم. غندير الخضرة والدفايه. المهم بغيت نشاركها معكم. بسم الله. عندنا اللحيمه هنايا، بسم الله. بسم الله. عندنا هنا مطيشه محكوكه، جوج مطيشات محكوكين، بسم الله. عندي البصله هنايا، جوج بصلات مقطعين، بسم الله. هنايا عندي الربيع مقطع، قزبر معدنوس، عندي هنايا معلقه د الملحة، عندي هنايا نص معلقه د البزار، عندي هنايا معلقه كنجبير، عندي معلقه ديال الخرقوم البلدي، عندي هنايا قزبور حبوب مطحون، عندي هنايا الزعفران ديال الملوين. الا ما كاينش هو راه ما كاين والو، ما تيديرش اللون. بسم الله. عندي هنايا واحد الغراف الماء، كاس الماء، باش نخلطوا هذيك العطريه. بسم الله. درنا هذاك الماء غير باش نشحروا هذيك اللحيمه ديالنا باش تاخذ هذيك العطريه ديالها. صافي، ملي تنشحروها واحد شوية حتى نديرو كاس الزيت. عندكم الزيت بلديه تتخلطوها، ما عندكمش تديروا غير الزيت الرومية، ماشي مشكل. صافي البنات، انا دابا غادي نشحر هاد اللحيمه مع داك المقادير ديالها. صافي، عاد نولي ندير ديك كاس الزيت. الا كانت عندكم البلدية خلطوا، ديروا نص هكا ونص هكا، ما عندكم صافي تديروا ديك الزيت الرومية كاس. صافي هادشي اللي كاين. ومن بعد صافي انا نصبت دابا نصب قدامكم كما تتشوفوا. عاد غادي نقيو الخضرة، غادي نديرها قلت لك كما قلت لكم راني درت معكم البنات الكسكسو، ولكن هذا دابا بغيت ندير بالدفايه، بغيت نشاركو معكم باش تشوفوا ان شاء الله باذن الله. يلا البنات نخليكم ان شاء الله تنكملوا المقادير كاملة. البنات هي البصله باش غادي ندير الدفايه، هي هذه راني قطعتها. بسم الله. انا هاد الدفايه كنصبها بوحدها، ما كنديرهاش مع اللحم. نصيب خلاص ديال اللحم راني وريته لكم، وهذه البصله تنقطعها تنصبها بوحدها. بسم الله. واحد راس المعلقة ديال الملحة، معلقه ديال السكينجبير صغيرة، نص معلقه ديال الخرقوم باش ما تجيش التغميره ديالنا صفراء، تاع البزار واحد نص معلقه حتى هي ديال البزار، نديرو الزعفران ديال الملوين، نديرو حتى هو منه شويش، نديرو الشاونيه الحمراء باش تجينا التغميره ديالنا حمراء. درت منها جوج معالق صغار. نديرو واحد راس ديال معلقه القرفه. بسم الله. تنديرو شوية ديال الربيع، غير شوية حيت راه كلشي راه في النصيب. تنديرو المهم تنديرو شوية شوية من الحاجة صافي. راكم عارفين البصله يا البنات تطلق الماء. راني دايرة هنايا واحد نص كاس د الماء، هذا الكاس هذا كما تشوفوه نص كاس، حيت البصله تطلق الماء. بسم الله. صافي البنات تسدوا عليها وتخليوها طيب. ملي تطيب عاد نوليو نكملوا لها المقادير ديالها ان شاء الله. هذا هو النصيب ديال التغميره ديال التفايه ديال البصله هي هذه. عاد تنوليو نكملوا تنديروا الزبيب. كان عندكم السمن تديروا شوية السمن، ما كانش تديروا شوية الزيت بلديه صافي. دابا غندير شوية الزيت الرومية. بسم الله. واحد نص كاس الزيت ما عامرش. صافي هي هذه. انا دابا غادي نردها طيب البنات، ومن بعد ملي غادي نبقى نشحرها غادي نوريكم. بنات حنا رمينا الخضرة، رمينا تسميتو القرعة الكوار، تسميتو القرعة الخضراء، القرعة الحمراء، خيزو. المهم تندير واحد المعلقة السمن فوق الخضرة. هانتوما تتشوفوا الخضيره. نولي تندير واحد جوج مزيودات من الفوق صافي. درت عليها شوية د المليحه على الخضيره باش ما تجيناش باسله، ودرت شوية د البزار حتى هوايا باش ما تجيش هذيك الخضرة ما تجيش باسله. دابا نوليو نسدو عليها. صافي هي البصله ديالنا ديال الدفايه هي هذه. راني درت البصله ها هي طابت كما كتشوفوا، هي طابت، ودرت الزبيب. دابا غادي نزيد واحد الكاس ديال السنيده باش تتعسل، باش تعسل هذيك البصيله. صافي تنبقاو هكا نحركو فيها ان شاء الله حتى تغمر لنا البصيله ديالنا، وديك الساعة غادي تشوفوا الطياب ديالها كيفاش جا البنات. هانتوما كتشوفوا شتي هذيك التحميره اللي تنديرو ديك الشاونيه باش تجينا التغميره ديالنا تجي حمراء، تجي عاقده، تجي زوينة. صافي انا غادي نبقى نشحرها حتى تغمر ان شاء الله باذن الله. ديك الساعات غادي نوريها لكم. دابا غير وريتكم المقادير ديالها، ديك الساعات غادي ندغمرها ان شاء الله وغادي تشوفوا التغميره ديالها كيفاش جات. الكسكسو البنات راني حضرت معكم الكسكسو في الاول، راه وريتكم الغسيل ديالو كيفاش تنغسلو. صافي هذاك الشيء اللي درت في الاول هو اللي درت في الكسكسو الاول. صافي راني غسلته وفورته التفويره الاولى، هانتوما تتشوفوا كيفاش جا. صافي دابا بقات لنا التفويره الاخرى ان شاء الله. غندير شوية الزيت باش نعاود له التفويره اخرى. راني درت له الماء، رشيته بالماء، خليته تشرب وشوية الملحة. صافي دابا تندير له الزيت باش نعاود له التفويره الاخرى الاولى الثانية. هانتوما تتشوفوا البنات كيفاش تيجي الكسكسو، تيجي غزال. صافي دابا غادي نخليه ان شاء الله يا ربي تيشرب شوية د الزويته ديالو، وصافي غادي ندير هذيك التفويره الاخرى اللي بقات لنا. صافي ان شاء الله وغادي نسكي وغادي نوريكم ان شاء الله باذن الله. 2000 years later. بسم الله. التفايه ديالنا البنات، هانتوما كي جات. راني قلت لكم شركت معاكم الكسكسو، ولكن هذا الكسكسو ديال التفايه. البنات ما نقولكمش كيفاش جات التفايه، راه جات غزاله. ما شهيتكم البنات، سمحوا لي. بسم الله، نكملوا السكيه ديالنا. نتوما البنات الا عجباتكم ديروا لنا واحد ال j'aime ديالكم البنات، وبصحتكم وراحتكم، وسمحوا لنا الا شهيناكم. سمحوا لي باقي ما درتش واحد مكور. سمحوا لي البنات عافاك على داك المونتاج ديال داك الملوي المعمر. سمحوا لي عافاك، راه الولد ما عرفش يشد ليا داك المونتاج هكاك، ما مونتاج لياش مزيان. سمحوا لي على داك التصوير، الله يجازيكم بخير، داخل المغرب وخارج المغرب. سمحوا لي على داك المونتاج ديال البارح ديال داك الملوي التعمار، الله يجازيكم بخير. الولد ما عرفش يصور ليا. دابا المهم هو الكسكسو ديالنا ديال الدفايه البنات، كما تتشوفوا بصحتكم وراحتكم، وسمحوا لي الا شهيتكم. يا الله، بسلامه عليكم، نتلاقى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.